السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في nouvelle vidéo، مرحبا بكم في la chaîne عندي. الا كنتو اول مرة كتشوفوني، انا ساره، مرحبا بكم في la chaîne ديالي ساره كنتاوي. اليوم غادي ن partager معكم واحد la vidéo مختلفة شويه، فيها شوية ديال الطبخ، فيها شوية ديال les astuces ديال النظافه، ديال الحويجات اللي جربت. المهم كنتمنى انكم تبقاو معايا حتى la fin ديال la vidéo، وما تنساوش انكم تابوناو في la chaîne، تبارطاجيوها مع العائلة والاصدقاء باش تعم الفائده. donc على بركة الله غادي نبداو. غادي نصايبوا البنافي باي. غادي نحتاجو la crème، غادي نحتاجو البسكوي، غادي نحتاجو شوية ديال الزبدة مذوبه. غادي نخلي لكم ال détails في صندوق الوصف. وغادي نحتاجو النسلي. انا هنا غير وريتكم هذا العرض اللي خديت فيه جوج و le troisième كيكون فابور. غادي تحتاجو البنان حتى هو. البنان ما خصوش يكون طايب بزاف، ولا plutôt خصو يكون طايب شي شوية بزاف فاش كيجي فيها، ولكن انا ما كيعجبنيش داك المذاق ديالو، فدرت شي وحدينات اللي هما شوية ما بينهمش بين وبين. كتشدوا هذاك البسكويت ديالكم بحال غادي ديروا تشيز كيك صافي، وكتلوحوا عليه ديك، كدوروا مع هذيك الزبده، كتلوحوا عليه. المهم كنهضر على les termes راه كيمشيو ليا بعض المرات. المهم صافي، وكتحاولوا تحركوا بحال هكا صافي حتى غادي توصلوا واحد la texture اللي غادي نوريها لكم. هذيك la texture كتخلي البسكوي مجموع ولكن ما كيتفرتتش. هانتوما بحال هكا، شوف صافي غادي نكونوا وصلنا لهذيك l'état اللي بغينا. غادي نجيبوا ال moule. انا خديت هذا اللي هنايا عندي هكا داير كيخرج من التحت، ويسمحوا لي على التريكو ديالي دالطو. المهم حتى جيت كنمونطي ويبان ليا راه كنبان تما. المهم صافي غادي تجيو غادي تفرشوا بحال هكا. انا استعملت هذا لان هذا كيخرج من التحت. حتى la fin ديال la vidéo غادي نوريكم كيفاش كنخرجوه. كيكون واحد ال moule زوين، حتى الحاجة ما كتلصقش فيه، surtout بحال هادشي اللي كيكون fragile بزاف مازال الكيك تقدروا ديروا هكا جنيبات وتخرجوه. اما فاش كيكون بحال هكا فراه ما كتجي صعيبة انكم تخرجوا مثلا تشيز كيك ولا هذا كيتهرس. فبحال هاد les moules زوينين وخفافين، راه كنت بارطاجيتهم معكم في واحد la vidéo كنت لحتها لكم من قبل، غنخليها لكم هنا ولا هنا. كنت وريتكم شحال les dimensions ديالو وشحال الثمن ديالو. المهم الا كنت وصلتوا لهاد البلاصة في la vidéo، ما تنساوش انكم تابوناو في la chaîne، تبارطاجيو مع العائلة والاصدقاء، وتدخلوا عندي الانستغرام اللي هو ساره تيري كنتاوي. كنشكركم بزاف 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 على les vidéos اللي من قبل، surtout la vaisselle والثلاجه. la vaisselle والثلاجه عرفتوا كيوصلوني على les messages بزاف، كنهضر مع الناس بزاف في الخاص اللي كيسولوني على الثلاجه، على la vaisselle، على الثلاجه، على la vaisselle. ان شاء الله ضروري غادي ندير لكم واحد فيديو على la vaisselle باش تشوفوا كيفاش سهلت لي الحياه، كيفاش شحال من حاجة جاتني فيها سهله. المهم انا هذا كتبقى وجهه النظر ديالي، كتبقى وجهه النظر ديال الناس الاخرين كتبقى. المهم هنا الكاس غادي نشدو، غادي كما كتشوفوا بحال هكا، وكنحطوا الكاس وكنبقاو نقادو ديك la base ديال التحلية ديالنا. المهم هاد التحلية كتسمى الباناكي باي. وفاش جيت كنحل النسله لقيت ان la recette اللي دايرين فيه هو البانافي باي نيت. كنت شفتها من عند واحد la chaîne ديالنا ديال ستيبل، زوينة هي كاينه في، كنصحكم انكم تشوفوها، عندها افكار جداد وزوينين مخلطين مع traditionnel مع le côté ديال ان السيدة كاينه على برا، المهم واحد المزيج اللي هو زوين. المهم غادي تحتاجوا la crème. la crème انا طربتها بال batteur، غادي نطلعها وغادي نزيد ليها شوية ديال، يلا قولوا نتوما، ديال هذا ديال النسلي اللي وريتكم. كيبقى اختياري، غير هو انا ما درتهاش. كاين اللي كيدير فيه واحد شوية ديال النقيطه ديال النسلي هكا، انا ما درتهاش. بالنسبة la crème اللي استعملت فهي هولالا، ديما هي اللي كنستعمل صراحة، ما كنبدلهاش حيت كتجيني المذاق ديالها زعما زوين. وبالنسبة غادي ناخذ واحد le commentaire اللي كانت كومونطات لي واحد السيدة، قالت لي عافاك ديري واحد la vidéo على هذا، على la vaisselle. ها هي اللقطة اللي وريتكم، شفتوا راه فيها البنات في باينيت هي اللي دايرين، وجاتني مع الفيديو ديالي قدامو. هذا فيديو كنت صيفطتها لكم، صايبتها لكم ويسفروا ولا plutôt صورتها لكم من قبل. عندي بزاف ما يتصور، عندي واحد changement في ال séjour، حويجات اللي زويونين. غادي نبارطاجيهم معكم. كنتمنى انكم غير تابوناو وما تزابيوش كما كيقولوا باش تبقاو ديما معايا. و les nouveautés اللي كاينين، واخا كنتعطل صراحة مرة مرة على les vidéos، ولكن بعض المرات كيكونوا الظروف، بعض المرات انا ما كيكونش فيا لي صور وما كنصورش وما كنحطش صافي، حيت انا هادشي ماشي خدمة ديالي، غير دايراه هكا وصافي، كندير فيه وقت الفراغ ديالي. المهم غادي نشدو البنان، غادي نرجع لكم الموضوع ديال السيدة الاخرى، راني ما نسيتش. غنرجع لكم البنان. بالنسبة للتقطيعه ديالو، حاولوا تقطعوه هكا شوية طول، ماشي انتم شوفوا التقطيعه كي دايره، شفتوا؟ ماشي هكا طويل بحال هكا، باش يجيكم مسرح directement ويجي طويول. صافي، كتشدوا البنان. كما شفتوا، هاد البنان انا عندي ماشي طايب بزاف، هما كيستعملوا فيه شوية البنان طيب. انا داك المذاق ديال البنان ما كيعجبنيش بزاف. كما شفتوا، انا صافي سرحت داك نيسلي، درتو. غادي نجيب دابا البنان وغادي نستفو بطريقة بحال هكا. المهم فاش كتقطعوا ديك التقطيعه بحال هكا، كتجي وحده فوق وحده، وحده فوق وحده، كيجي بحال ما عرفتش كيفاش نقول، بحال الريش، كيجي واحد فوق واحد واحد، واخا هو غادي تتغطى ب la crème، ولكن ماشي مشكل. الا درتو الحاجة كديروها. كنحاول انني نجيب la recette ولا نديرها كيف ما في الاصل، عاد ديك الساعة مين نبغي نبدع فيها ولا نبغي نبدلها، فراه كنبدلها بالطريقة ديالي وكنشوف على حسب اشنو انا عاجبني. هذيك la crème كتشدوها كتحطوها فوق منها. بالنسبة لهادي راه ما كنديرش فيها السكر لان هي فيها السكر صافي، وكتحطوها هكا بطريقة اللي هي عشوائيه، الطريقة اللي هي عشوائيه، يعني ما كتايطاليوهاش، ولا كاين اللي كيدير هكا ال poche وكيبقى يحط. انا عجبتني الطريقة انها هكا محطوطة غير aléatoirement هكا، ما مقاداش بحتى شي حاجه، وكتزينوها بالطريقة اللي نتوما بغيتو. انا درت ليها خطوط ديال، ما عقلتش واش درت ليها شوكولا ولا درت ليها كراميل. المهم درت ليها خطيطات، كتجي المنظر ديالها زوين، المذاق ديالها ما نكذبوش على الله حلو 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 حلو. هادشي غير تحلية ديال فوق الشبعه كما كنقولوا، لان هادشي حلو بزاف ومذاقه حلو، واش غنقول لكم، ولكن لا اله الا الله. شفتوا ال moule اللي قلت لكم؟ كنحط جوج كويسات بحال هكا وكنحاول انني نهبط ال moule وكيهبط ليا دغيا دغيا. انا راه ما دهنتوش، ما درت حتى شي حاجه، ما دهنتو ما حتى شي حاجه، حاولت غير ندفع دوك الجنيبات باش يبقى ليا ال moule هكا في الوسط. كندير فيه حتى هاد ال moule، كندير فيه حتى الكيش، كيجي فيه زوين. بالنسبة la pâte ديالو كتجي زوينه. صافي، عطيتو الخاطر حتى تحيد. المهم هو اش غنقول لكم، مع كنت درتو ما كان كنت غير انا وراجلي، جانا صعيب باش نكملو، surtout لانه حلو بزاف. يعني الا كنتو باغيين ديروه، ديروه فاش يكونوا الناس هكا، باش ما يلا داك طريف طريف الواحد يلا كتساليو كلشي دقه واحده. المهم المنظر ديالو كيجي زوين، المذاق كيجي زوين. La recette كما قلت لكم غنخليها لكم في التحت. كنتمنى ان حاولت انني نبدل شوية من les vidéos، لان الطلب ديالكم ولا كيتبدل بزاف، وليتو كتقولوا لي بدلي، ديري ما ديريش واحد الحاجة في la vidéo، فوليت كندير لكم بزاف ديال الحوايج في فيديو واحد باش تستافدوا منه. الشكل ديال ال banane في paille ديالنا جا بحال هكا، شفتوه؟ كيجي المنظر ديالو زوين. انا راه خليتها حتى بردات وشدات شوية في راسها، عاد بديت كنقسمها لكم هنايا. كيجي فيه هذاك الكراميل داك في الوسط والبنان، وصراحة كلشي داكشي حلو. انا ما بقيتش، واخا انا الحلو بزاف الا كنقاطع بزاف ما كيعجبنيش، يعني انا كل فيه غير شي شوية وغادي نحبس، ولكن كل واحد هو شنو كيبغي. كيبقى غير التجربة باش انكم تجربوا، لانه كتجي زوينة وكيبقى واحد الحاجة جربتوها جديده. المهم الشكل ديالها كيجي بحال هكا. كنتمنى انها تكون عجباتكم. الا جربتوها قولوها ليا وخليوها ليا في les commentaires. ومرحبا بالناس الجداد، مرحبا اللي كيسولوني في les commentaires، كيبانوا انهم ناس جداد انطلاقا من les questions ديالهم، حيت شحال من حاجة جاوبت عليها وعاود جاوبت عليها وكنلقى les questions فيها. فغادي ندير لكم ان شاء الله من بعد وقيلا la vidéo اللي غادي تتبع هذه هي la vidéo ديال ال séjour، ومن بعد غادي نحط لكم ان شاء الله فيديو ديال la vaisselle. تاخذوا عليها فكرة اكثر، لان صراحة ما نكذبش عليكم ندمت انني ما خديتهاش من شحال هادي. زعما البنت اللي غادي تزوج على شي حاجة من الاحسن ان دوك الفلوس اللي غادي تضيعي في العرس تمشي ديري فيهم غير هذا الشيء اللي غيعاونك في ال quotidien ديالك. المهم هذه كنصيحه entre parenthèses وصافي. المهم شوفوا لي المنظر ديالها كيفاش كيجي. عرفتوا البنات، عرفتوا غير البنات، راه غير كنحاول انني نحبس راسي باش ما نبقاش ناكل هاد الحلاوة هادي، حيت هي باش نكون واقعيين هي ماشي صحي، ولكن مرة مرة ماشي مشكل، مرة مرة surtout دابا الصيف العشية طويلة وارا بنادم اشنو غادي يدير فيها، ما كتكونيش عارفه شنو غادي ديري، ها وكتحتاجي شي حاجة باش تحلي بها هذيك العشية. المهم المنظر ديالها جا بحال هكا، كنتمنى انها تكون عجباتكم. انا جيت باش نشارك معكم واحد الروبو اللي هو صغيور هنا كنوصلني، وجيت باش ن partager معكم في sur place. ما حدي يعني باقي مفكرة انني ن partager معكم قبل ما ننسى، لان شحال من فيديو صورته كنكون نسيت باش انني ن partager معكم. هذا واحد ما نقولش ال iRobot، الله يسمح ليا، ماشي iRobot، غير روبو صغيور. المهم غير روبو صغيور راه صغير بزاف، تقريبا قد اليد. غادي نوري لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي يمكن ديال ال séjour راني صورتها لكم. كينقي والله الا كينقي. المهم كاع دوك اللي قالوا لي راه ما كينقيش راه كينقي. المهم انا غادي نوري لكم في الفيديو اللي من بعد. انا غادي ندوز لهاد الروينه هادي باش نقول لكم زعما ديما كنوريكم الحاجة مزيانه. كاين واحد الحقيقة اللي هي هادي ديال ديما ديما ديما. انا راه ما نكذبش عليكم، كنحاول انني نخلي الدار نقية، ولكن راه ما يمكنش، راه ما كاينش شي دار ما فيهاش الروينه. بغيت نشارك معكم هاد اليوميات ديال ديما، كيفاش كندوز النهار ديالي. المهم هادشي كامل، هادشي اللي كيبان لكم ديال الزاج غادي نشدو غادي نحطو في la vaisselle. من les avantages بعدا ديال la vaisselle البنات هي بحال هكا. دابا كتشدو راه غير كنشلل كتحيد غير داكشي الكبير صافي باش نحافظ على la vaisselle. كما كتشوفوا انا déjà عمرتها، يعني كانت عامرة déjà، يعني كل نهار كندير فيها شوية. انا مرة في يومين كندورها. ال mode اللي كنستعمل بزاف هو éco، ولا كان عندي هكا موسخ كنستعمل داك auto. هي كتعرف بشحال غادي تصبنهم، بشحال غادي تغسلهم، بشحال غادي تقادهم. شوفوا دابا راه l'évier عندي قوة، كنجي كنقي كنحيد داكشي كنحطو وكندوز كنبدا النهار ديالي. انا بعدا ماشي النهار ديالي زعما كنقول كنبدا الطياب اللي غادي ندير. انا بعدا من واحد النوع اللي كنبغي نقي عاد كنبدا. دابا مثلا بعض المرات كيخصني نقي ونقاد l'évier ونمسحو عاد نبدا نقطع الخضرة وعاد باش ندير. كنحس ان الشوفه كتبان ليا مزيانه وكنحس انني كان avancer. المهم هذا الشيء بالنسبة ليا انا، ولكن المهم كل وحده وكيفاش كتخدم الخدمة ديالها، ولا كيفاش كدير غير الخدمة ديالها في الدار ديالها صافي. المهم كنبقى كنعمر فيها حتى كتبان ليا عمرات صافي، وراه كنمشي كندورها. بالنسبة لهاد البراد ما غاديش نحطو فيها، لان من الحاجات عاوتاني اللي زعما كنحتاجهم هو البراد. مثلا الحاجة خصك تكون عندك فيها بزاف الا ما كنتيش كدوريها كل نهار. من les avantages هو انا شوفوا الداخل ديال البراد باقي بيض، بحال الا ديما كنغسلو راه كيبان بيض. هو راه la vaisselle هي اللي كتخليه بحال هكاك، لانها كتنقيه مزيان، كتنقيه مزيان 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 من الداخل، ما كيخليش ديك الصفوريه ديال اتاي، ولا ما تحتاجوش كما كنا كنديرو كتبربروا جافيل في وسط البراد. المهم انا جيت باش ن partager معكم هاد ال produit هذا واعر، ينقي كينقي كينقي، ولكن فيه واحد الحاجة اللي خايبه، فيه الريحة ديالو مجهده. يعني الناس اللي عندهم الضيقه ولا هادي حتى يديا ما دار لهم والو. كما كتشوفوا هنا راني نسيت ما درتش les gants وخدامه بيديا، ما ضرنيش في يديا. مشيت غير في الليل كالعادة ديالي كندير الكريم قبل ما ننعس، عادي جدا، زعما ما ضرنيش لا في يديا لا في ضفاري لا حتى حاجة، ما ناضش ليا حتى حاجة في يديا، حيت ديك الريحة ديالو مجهده. قلت زعما راه غادي تضرني في يديا، ولكن صراحة ما ضرنيش. المهم le produit سميتو اوني وراه معروف، راه كيدير، انا خديته ب 15 درهم، يقدر واقيلا كيدير قل ما عرفتش، ولكن انا خديته ب 15 درهم ولا يمكن كيدير كثر، ما عقلتش. كنت شفت واحد la vidéo تاع واحد البنت ما عقلتش واش قالت كثر ولا قل. صافي. و les torchons كما قلت لكم ديما كنستعمل هاد les torchons ديال كارفور، زوينين كتمسحوا بهم كيتنقاو. شوفوا ليا النقاوه، شوفوا اللمعة. عرفتوا البنات، انا جربتو في الدص، جربتو في الارض، هادشي راه كيخليه كيلمع، surtout بحال الطواليت اعزكم الله كيكون فيه هذاك الجناب، عرفتوا وين كيكون كيترش الماء، كيكون حرش خصو يتحك، ما تعذبتش فيه دغيا دغيا تحك. المهم انا غادي ندوز باش ندير معكم واحد العشيوه اللي هي خفيفه، بغيت ن partager معكم هاد ال marinade هادي. Déjà كانت عندي صاحبتي وعجباتها. المهم كندير بها اغلبية الطاكوس، كندير بها هكا الا كنت مساليه، كنخليها تبات ليلة من بعد. المهم كديروا المطارد، كديروا شوية ديال الكيتشوب، كديروا sauce soja الا بغيتو تزيدوا الزعتر، وكديروا شوية ديال الثومه. هنايا راني ما درتش فيها الثومه لان كنت كنطيب هذيك الساعه، sinon الا كنتو بغيتو تخليوها ديروا فيها الثومه تشربها. هنا درت باش ندير سباكيتي، فخديت هاد سباكيتي ديال القمح يعني الكاملة، باش نقصو غير شي شوية من هو سباكيتي، ولكن هذه زعما بالكامله راه كتكون احسن. المهم درت انا جوج دروسه ديال الثومه كيعجبوني بحال هكا كنخليهم كيعجبوني. المهم صافي درت خليت هذيك الكاسرونه كطيب، ودرت باش انني نشحر شوية ديال البصيله اللي غادي ندير معاها دادا. درت واحد العشيوه اللي هي خفيفه، غن partager معكم فريت حتى هو في ال air fryer. حتى ال air fryer شحال من واحد سولني عليها، ولكن والله العظيم المهم بلا ما نتكي عليكم، والله العظيم ما كاين الوقت، ولكن المهم راني كندير لكم كل مرة شي حاجه من كل حاجة باش ما نكونش بخلت عليكم هذاك الشيء اللي جربت ولا دوك الحويجات اللي كيبانوا لي زوينين ولا خايبين. المهم هنا قطعت شي شوية ديال البصله، انا كتعجبني البصله بيضاء، الا كانت كتعجبني الا لقيتها راه كناخذ غير البصله بيضاء، sinon الا ما كانش راه كنجيب الاخرى، حيت الاخرى شوية قاصحة وما كتبغيش طيب. بالنسبة لل air fryer كنت déjà partagé تها معكم، رجعوا les vidéos اللي من قبل، ونقدر نخلي لكم هنايا باش تعرفوني علاش كنهضر وتعرفوا الثمن ديالها وتعرفوا كلشي. انا هنا درت الزيت بحال هكا وشديت الفريت. بالنسبة للفريت باش نكون واضحة معكم، الفريت ديال البطاطا العادية ديال الدار ما كيطلعش في ال air fryer، ديال الزنقة كيجي فيها زوين. غير انا واحد الحاجة ما عنديش داك سبراي بحال هكا باش انني غير رش الزيت، كنضطر انني نخوي سطوره هكا ديال الزيت اللي كتكون كثيره، هو كديروا غير شيشات بحال هكا. ان شاء الله نشريه، ما دايرهش في بالي باش ندير شوية ديال الزيت باش يتقاد ليا. المهم كديروا 20 دقيقه، كدوز 10 دقائق، كنحاول انني نقلب من هنا ومن هنا، باش تكون طابت من واحد الجهة ومن الجهة الاخرى، لان هذيك ال air fryer عندها غير من الفوق، يعني ما كاينش من التحت، فالفوق كتعاودوا تقلبوه. المهم هنا راني ديك البصله راني زدت ليها مطيشه، ما صورتش ليكم، زدت ليها مطيشه وسباكيتي، غادي نزيدها من الفوق، غادي ندير ليها حتى هي، غادي نخلي مع هذاك المهم عود ولا مش طراجم هذيك la dinde اللي وريتكم. صافي. بالنسبة la crème كنستعمل هاد كوكينا ولا واش كوكينا يمكن لي سميتها، المهم هي كتبان لكم زوينة، المذاق ديالها زوين، وقيلا كدير شي 11 درهم. Sinon تقدروا تاخذوا ديك ديال غاسترو ميكس، راه غير ما لقيتهاش، راه هي اللي زوينة وكتجلس مده اللي اطول ما كتخسرش. صافي. درت هنا شوية ديال الفرماج، درت الفرماج شيدر وفرماج عادي باش يعطيني شوية ديال المذاق، لان صراحة هادو اللي كيكونوا complets بحال les pâtes ولا هذا راه ما تقدروش تاكلوهم هكا الا ما كانوش من السمين. ايوا المهم هنا غادي ندوز، غادي نحط هاد المقيله، المقيله عزيزه عليا واخا عوجه وكلها مكرجه ولكن عزيزه عليا. المهم غادي ندوز باش ندير هاد السباكيتي. المهم غادي ندير شوية ديال الزيت، غادي ندير الثومه. بالنسبة للثومه انا ديما كنخليها كتكون في البواطه هكا كندوزها، كتبقى عندي كتطلق المذاق ديالها. انا من العشاق ديال الثومه، كيعجبوني. تشوفوا الثومه اللي لفت في الماء تسلقات راه كتعجبني، كنقطعها كطريفات صغيورين وكنحطها كتعجبني. صافي la dinde هنا حرقتو، راني كندير ليه العافية اللي هي سخون، العافية اللي هي مجهده باش ما يطلقش ليا الماء. صافي هنا الفريت ديالنا راه وجد، يعني ديك 20 دقيقة فاش كنت كنطيب الحاجات الاخرين air fryer راه طيبت لي الفريت ومع الزيت قليله. المهم هنا جيت باش نوريكم صدقت كناكل حتى البطاطا فريت ديال الزنقة كنشريها بحال هكا الا كنت زربانه وما فيا اللي هكا يقطع، حيت انا كنبغي نسلقها صراحة باش ما ديرش الدوش لي مده طويلة في الزيت كنطلقها، ولا كنكون سلقتها من قبل فاش كنجي غير كنطيبها. ولكن بال air fryer راه ديال الزنقة هي اللي كتصدق فيها، باش نكونوا واقعيين ما نكونش كنقول لكم شي حاجه هكا ما كايناش. المهم صافي غادي نجيب هنا ال papier absorbant، غادي نحط فيه الفريت، غادي نوريكم غادي طيح هاد الشبكة هادي دابا لتحت ديالها، داك الزيت كله هبط لتحت، ce qui fait كيبقى الفريت زوين وناضي كناضي. المهم هذا بالنسبة ل la dinde، انا راه ما قديتش نقيسو حيت كان سخون، ما قديتش انني نوريه لكم، كيجي فتي وكيجي زوين. المهم هنا كان صافي اخر نهار الليل هذا، تكون شي 11 ديال الليل. صافي بديت كنقي ديما الحوايج اللي كنحرص عليهم انني نديرهم، هو انني نقي l'évier ديالي ونخلي هكا كلشي نقي باش غد ليه الصباح ما يجينيش، ما يعذبنيش. المهم انا بالنسبة لهاد ال castrer هذا كنستعمل ليه باش نلمعو، كندير ليه هاد ال produit هذا ديال الزاج، حيت هو اصلا مكرفس، كنت لقيته في الدار بحال هكا، يعني ما عندي ما نزيد ليه حتى يسهلنا ان شاء الله ونبدلو. المهم كانت هذه هي la vidéo ديال اليوم، كنتمنى انها تكون عجبتكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، ما تنساوش انكم تابوناو في la chaîne، تبارطاجيو مع العائلة والاصدقاء. بيزوات كبار ليكم وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله، bye bye.